التشكيلة راح تكون جلال حسن في حراسة المرمى، سعد ناطق وريبين سولاقة قلبي دفاع، حسين علي مدافع يمين، وضرغام اسماعيل راح يكون جاهز لأن مرخاز دوسكي حسب آخر خبر انه يشكو من اصابة يحتاج راحة، فما راح يلعب، راح يلعب ضرغام اسماعيل على اليسار. امير العماري حيكون لاعب خط وسط. يعني الطريقة المتوقعة ان يكون يوسف امين وزيدان اقبال حينزلون للاستحواذ على الكرة، لان فلبين راح يلعب بطريقة دفاعية. هذا اللي متوقعيه، وهذا المفروض انه انت تلعب بطريقة هجومية حتى تاخذ المباراة من الشوط الاول وتنطي فرصة للاعبين تجربهم بالشوط الثاني. ابراهيم.